السلام عليكم ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذه الحلقة. اليوم أريد فقط الحديث على أمر يخص الهجرة، وهو أن البيت الأبيض أعلن أمس أن الرئيس الأمريكي جو بايدن سوف يعلن هذا الأسبوع على خطته بخصوص الهجرة، أو ما يسمى بقانون إصلاح الهجرة. قانون إصلاح الهجرة، هذا الأمر كما قلت سوف يصدره الرئيس الأمريكي جو بايدن في الأيام القليلة القادمة في غضون هذا الأسبوع. هذا فقط من باب التذكير، لأنه مع كامل الأسف لحد الآن ليس هناك حديث على حظر السفر الذي يطالب به العديد من الناس الذين ينوون دخول الولايات المتحدة الأمريكية. فكما تعلمون الحظر ما زال مستمر إلى غاية 30 من مارس. لكن بالنسبة لخطة إصلاح الهجرة التي ينوي الرئيس الأمريكي جو بايدن إصدارها هذا الأسبوع، لم يتحدث البيت الأبيض عن نقطة تخص هذا الأمر. ليس هناك ذكر لرفع الحظر المفروض على دخول المهاجرين إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بعجالة، لأنني لا أريد الإطالة في هذا الفيديو، سوف ألخص لكم النقاط التي سوف يتطرق إليها الرئيس الأمريكي جو بايدن والتي تم الإعلان عليها. ربما هناك أمور لم يتم الإعلان عليها، سوف يعلن عليها حينما يقوم بالتوقيع على إصلاح أو على مقترح إصلاح الهجرة. لكن هذه الأمور التي سوف أخبركم بها اليوم هي منقولة عن وسائل الإعلام الأمريكية، وبالضبط على شبكة NBC الأمريكية هي التي أعلنت على هذا الخبر. وسوف تجدون رابط هذا الفيديو، رابط هذا الموضوع أسفل هذا الفيديو. بالنسبة لقانون إصلاح الهجرة، سوف يركز الرئيس الأمريكي جو بايدن أولا على قانون الجنسية الأمريكية لسنة 2021. لحد الآن يقال أنه يقصد بهذا الأمر منح الجنسية للمهاجرين الغير الشرعيين المقيمين هنا في الولايات المتحدة الأمريكية، والبالغ عددهم 11 مليون مهاجر غير شرعي. هؤلاء سوف يتم منحهم الجنسية الأمريكية على مدى 8 سنوات. 5 سنوات الأولى سوف يحصلون على الجرين كارد أو البطاقة الخضراء، بعد ذلك سوف يتم دراسة ملفاتهم، وبعد 3 سنوات بعد ذلك سوف يتم تأهيلهم للحصول على الجنسية الأمريكية. فحينما أقول قانون الجنسية الأمريكية 8 سنوات، أقصد به المهاجرون الغير شرعيين وليس المهاجرين الشرعيين. فإذا كنت قادم عن طريق الجرين كارد أو عن طريق القرى الأمريكية أو لا بالشمل هذا الأمر، فهذا الأمر لا ينطبق عليك. هذا الأمر ينطبق على المهاجرين الغير شرعيين. أوكي. بالنسبة للنقطة الثانية، سوف يقوم الرئيس الأمريكي جو بايدن بتوسيع برنامج إعادة توطين اللاجئين. أي شيء يهم اللاجئين سوف يقوم الرئيس الأمريكي جو بايدن بإصدار قوانين من أجل إصلاح هذا الأمر. فهذه هي النقطة الثانية. النقطة الثالثة، سوف يتم القيام بإجراءات وتعديلات على المهاجرين القادمين من أمريكا اللاتينية. كذلك هذا الأمر سوف يتم حله إما بعقد اتفاقيات مع البلدان المصدرة للمهاجرين أو حل هؤلاء، حل مشكل هؤلاء. كذلك سوف يتم منح المزيد من المزايا للمستفيدين من برنامج الحالمين أو ما يسمى بالدريمرز. والدريمرز هم أولئك المهاجرون الذين دخلوا الولايات المتحدة الأمريكية في سن صغيرة. فهؤلاء كذلك وعد الرئيس الأمريكي جو بايدن بأن يقوم بحل مشاكلهم. ومن بين النقاط الأخرى التي تحدث عليها البيت الأبيض هو مقترح الرئيس الأمريكي معالجة الأسباب الجذرية للهجرة. ما هي الأمور التي تدفع الناس إلى الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ فالإدارة الأمريكية سوف تقوم ب أخذ هذا الأمر بعين الاعتبار. مرة أخرى أقول لحد الآن هذا ما تم التصريح به في وسائل الإعلام الأمريكية. ليس هناك حديث لا على قرعة الأمريكية مع كامل الأسف، ولا على رفع الحظر، ولا على أي شيء. نتمنى أنه في هذا الأسبوع أو في هذا المقترح الذي سوف يقوم الرئيس الأمريكي بإصداره هذا الأسبوع أن يتم حل هذا الأمر، لأنه مع كامل الأسف لا يعقل أن يتم التركيز على فئات محددة ولا يتم إصلاح موضوع الهجرة بصفة عامة.
لأن أصحاب القرعة الأمريكية أو من الشمال أو غيرها من التأشيرات تدخل في الهجرة. أوكي، لأنه لا يعقل أنه مهاجر قادم من أمريكا اللاتينية، هذا الشخص الذي هو قادم هو مهاجر غير شرعي. لكن هناك أناس مهاجرون شرعيون تم إصدار قرارات تنفيذية يعني منعت هؤلاء من دخول الولايات المتحدة الأمريكية. فالأولى والأجدر أن يتم النظر في هذه الفئات أولا قبل النظر في أمريكا اللاتينية أو قوافل القادمة من غواتيمالا وفنزويلا وغيرها من الدول. فنتمنى أن يتم أخذ هذا الأمر بعين الاعتبار. تذكروا أن الرئيس الأمريكي جو بايدن قال أنه سوف يأخذ العديد من القرارات في 100 يوم من دخوله للبيت الأبيض. مرة أخرى، إذا لم يتم إصدار أي قرار بحظر السفر أو برفع حظر السفر، نتمنى أن يتم رفعه مع نهاية مارس. بالنسبة لمستقبل القرعة الأمريكية 2020-2021 لا أحد يعلم إخواني أخواتي، لأنه وضعت فيديو وشرحت فيه الأمور يعني بالتوضيح، لكن هناك أناس ما زالوا لحد الآن يتواصلون معي، ربما ليس لهم خبر بفحوى الفيديو، فما زالوا يتواصلون معي بخصوص ما هو مستقبل القرعة الأمريكية 2020-2021. لحد الآن لا نعلم. كما قلت، هذا هو القانون الذي تم الإعلان عليه أو ما يسمى بقانون إصلاح الهجرة. سوف نتابع هذا الأمر، إذا تغير أي شيء أو تم الإعلان على رفع الحظر أو إصدار التأشيرات فسوف أكون جد سعيد إن شاء الله بأن أضعه في فيديو. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.